Salut, j'espère que vous allez bien. Alors, dans cette vidéo, je vais essayer de vous présenter un petit peu un cours très important qui s'intitule Les temps du discours. الأزمنة ديال le discours. شنو هو le discours بعدا d'abord? Le discours, c'est un énoncé relié à la situation d'énonciation dans laquelle il a été produit. يعني هو واحد الخطاب، واحد لينونسي اللي كيكون مرتبط بلا سيتياسيون دينونسياسيون اللي هو فيها، وكيكون معروف هاد لو تكست هذا. كنقدروا اننا نحددوا هاد لو ديسكور هذا بدي مارك دو بريزونس ديال لينونسياتور. كيكون لينونسياتور هو يعني باين فيه هذاك اللي كيهضر ومعاه من كيهضر. الوغ باش نقدروا نعرفوا من لي زانديس كاين عندنا لي برونون، لي طون فيربو، لي روبير دو ليو اي دو طون. يعني كنحددوا se définissent par rapport au locuteur au moment et à l'endroit où il parle ou écrit. دونك في هاد لا لوسون هادي غادي نحاولوا نجبدوا لي طون لي دو ديسكور اللي هما من بين لي مارك اللي كيحددوا لنا لو ديسكور والنوع ديالو، لو تيب ديالو. الوغ ديجا راكم سمعتوا بلو ديسكور ديريكت، لو ديسكور انديريكت، رابورتي. اون جينيرال لو ديسكور هو واحد لينونسي اللي كيكونوا فيهم لي زانديس ديال لا سوبجيكتيفيتي ديال لينونسياتور. c'est-à-dire la subjectivité ديال لينونسياتور، c'est-à-dire la présence ديال لينونسياتور، لا بريزونس ماتيريال ديال لينونسياتور. يعني كتحسوا انه كاين واحد الشخص اللي كيهضر مع واحد اخر. الوغ كاين واحد لوكيتور اللي كيهضر مع واحد اخر، ومن هاد لي مارك كاين عندنا لي برونون كما قلت لكم. اون جينيرال كتلقاو البرونون ديال بروميي دوزيام، برونون بيرسونيل بروميي اي دوزيام، سانغولير ولا بلوريال. je, tu, nous et vous en général. بالنسبة au niveau ديال البرونون. Au niveau ديال les temps du discours كاين عندنا ce sont des temps qu'on utilise ديال في la conversation. بالعكس يعني اللي كنخدموه هما لي طون اللي كنخدموهم في المحادثه، عكس ديال لي طون ديال لي ريسي اللي كيساعدونا في اننا نراكونتيو باغ ايكري. لي طون دو ديسكور هما لي طون اللي كنستخدموهم في المحادثات، في التواصل المباشر اون جينيرال. اما لي طون دو ريسي العكس ديالهم اللي هما لي طون اللي كنستخدموهم ملي كنبغيو نحكيو واحد الحكايه سوا اورالمون ولا باغ ايكري، اون جينيرال باغ ايكري. Alors, comment savoir si c'est un discours ou non? Donc, أنا عندي مثلا un texte. Par exemple, هنا عندي واحد le texte. أنا كيفاش غادي نعرف هذا il s'agit ici d'un discours ولا d'un récit? Alors, pour savoir, il faut d'abord هنا هاد الدرس هذا هو أننا نعرفوا les temps du discours dominant اللي كيكونوا غالبين في النص. كما قلت لكم من لو ديسكور كنقدروا نعرفوه avec la première et la deuxième personne du singulier et du pluriel. هما اللي كيحددوا لي il représente le locuteur avec la donc la première personne du singulier ou la du pluriel. Il représente le locuteur avec la deuxième personne pour s'adresser à son interlocuteur. D'accord? Ou la troisième personne pour parler d'une personne absente. هادو في لو ديسكور. بالنسبه لو ريسي دائما ما كتلقاوش ديك جو ولا تي، ولا كتلقاو la troisième personne du singulier ou du pluriel est employée de façon générale. يعني في لو ريسي كتلقاو ديك il غالبه اكثر ما كتلقاو جو و tu. D'accord? Alors, en général, il y a 4 types de discours. On a le discours narratif, discours descriptif, explicatif, argumentatif et injonctif. Donc, هادشي ما كاينش هنا، ولكن انا اللي خصني قبل ما نبدا انا هاد الكور خصني نبدا نعرف شنو هو لو ديسكور والانواع ديالو، عاد نقدر نعرف لي طون اللي فيه. Donc, un discours ممكن يكون narratif, c'est un discours où le locuteur raconte une histoire à son destinataire. يعاود القصه لواحد اخر في واحد اللحظه، في واحد سيتوياسيون دينونسياسيون في ديك اللحظه اللي كيهضر فيها كيعاود له. لو ديسكور ديسكريبتيف سي ان ديسكور هو واحد لو ديسكور اللي كيكون فيه لو لوكيتور il montre un lieu ولا il décrit un lieu ولا un personnage ولا un objet. لو ليكتور ديالو ولا لو ديسيناتور ديالو، لو ديسيناتور ماشي ضروري يكون حاضر معاه، يقدر يكون هو لو ليكتور اللي كيقرا ديك النص. هنا كيكون عندنا لو ديسكور ديسكريبتيف، كتكون لا مارك دو سوبجيكتيفيتي تما ديال ديك لو لوكيتور.
كاين عندنا discours argumentatif. Il sert à convaincre, à persuader, à dissuader son interlocuteur. On a le discours injonctif. C'est un discours où on donne des conseils, des ordres, ou interdire, par exemple. Alors, en général, le discours, le temps de référence qu'on a, c'est le présent. ماشي بحال في le récit. يعني le temps du premier plan, الأساس اللي كنرجعوا ليه les actions كاملين هو le présent. Le récit, le temps du premier plan ou le passé. Alors, le discours, le temps du premier plan ou le de référence ou le présent de l'indicatif. D'accord, qui correspond à l'instant où le locuteur s'exprime, اللي كيكون عنده علاقة في ديك اللحظة اللي كيهضر فيها ديك le locuteur, ديك المتحدث. Donc, pour l'aspect accompli dans le discours, on emploie le passé. يعني ماشي هذاك يعني ماشي ما كنخدموش لي زوطخ طون هاد لي طون هادو الاخرين اللي كنخدموهم ولكن بارابور لو بريزون دونك le passé composé donc par exemple c'est un fait accompli par rapport au présent. alors هنا le temps du discours اللي قلت لكم اول واحد ديال le premier plan هو le présent. la valeur ديالو شنو هي action liée au moment de la parole. يعني le locuteur المتحدث اللي كيهضر ديك اللحظه اللي كيهضر فيها ديك الفعل اللي كيديرو كيقولوا في ديك اللحظه اللي كيهضر فيها. جو travaille par exemple جيتي سولتي شي واحد وقلتي له واش كدير كيسكو tu fais maintenant هو غيجاوب كيقول لك جو travaille. ديك اللحظه هو اللي كيخدم فيها كيقول لك انا كنخدم دونك جو travaille. ولا مثلا par exemple tu pars sur d'autres personnes ديك اللحظه اللي كتهضر فيها ils passent leurs vacances à Agadir. هذيك اللحظه اللي قلتي ديك الجمله ديك اللوكيتور فاش قال ils passent leurs vacances à Agadir ديك اللحظه اللي قالها في ديك اللحظه راه هما فعلا كيدوزوا الفاكونس في Agadir في ديك اللحظه نيت. دونك l'action ديال passer les vacances à Agadir il est rapporté لديك البريزون اللي قالوا فيها le locuteur. d'accord. aussi يعني من les temps du discours عندنا le passé composé aussi le futur simple le futur antérieur imparfait et plus que parfait. d'abord اللي غنسطر عليه مزيان هو انكم تكونوا كتعرفوا لا كونجوغيزون يعني شدوا لي فيرب usuel اللي معروفين دائما كنستخدموهم وحاولوا انكم تعرفوا تكونجوغي لي فيرب في البريزون في الباسé composé futur simple antérieur etc. alors la valeur ديال passé composé يعني هما يعني les actions اللي كيكونوا déjà réalisées وقعوا au moment de l'énonciation antérieure à une action exprimée au présent. par exemple il a tout avoué. donc هذا اللي قال il a tout avoué ديك اللحظه اللي قالها هذا الفعل ديال avoué هذاك اللي اعترف راه اعترف قبل ما يقول هاد الهضره هذه. سيتادير هاد الباسي هذا عنده علاقه بديك البريزون اللي تقال فيه ديك الجمله اللي تقالت فيه هاد الجمله هذه. داكور. بالنسبه فيتور سامبل عاوتاني شي واحد كيهضر على الفيتور في ديك اللحظه اللي كيهضر فيه. دونك باغ اكزومبل كيقول المهم دومان دي لوب جو بارتيري. دونك هو ديك اللحظه شنو قال دومان غدا مع الفجر غنمشي. دونك جو بارتيري. دونك هنا il part sur كيهضر على الفيتور donc يعني il parle d'une action envisagée dans l'avenir كيهضر على واحد لاكسيون عاد غادي تدار في المستقبل في الفيتور سامبل هي مازال ما دارتش ولكن من ديك اللحظه راه قالها. دونك كان عندها علاقه بواحد لو مومون ديال لينونسياسيون ديك اللحظه ديال لينونسي ديك اللحظه اللي تقال فيها الخطاب او الديسكور. كاين عندنا لو فيتور انتيريور حتى هو سي ان طون دو ديسكور وكيكون عنده علاقه بلو فيتور سامبل كيكون عندنا دو اكسيون واحد عنده علاقه بالاخر. alors l'action antérieure à une autre exprimée au futur. par exemple dès que j'aurai fini je vous contacterai. هنا le futur antérieur شنو هو الفيتور antérieur كيكون عندي l'auxiliaire être ولا avoir مصرف في الفيتور plus le participe passé ديال le verbe. كيكونوا عندي جوج ديال لي فيرب في لينونسي واحد الفيرب عاد غنديرو وواحد الفيرب راني يعني راه خصني نديرو عاد ندير ديك لو فيرب الاخر. دونك واحد لاكسيون
حتى نديرها عاد ندير لاكسيون اللي غتجي موراها في الفيتور. باغ اكزومبل dès que j'aurai fini كي غنسالي جو فو كونتاكتوري، غادي نعيط لك او غنتصل بك. دونك هنا راه هاد لاكسيون ديال انه غيكونتاكتي هذاك لا بيرسون اللي كيهضر معاه مرتبطه بلاكسيون ديال انه خصو تيسالي الخدمه اللي كيخدمها باغ اكزومبل ولا شي حاجه كيديرها. دونك هنا هاد ليونس اللي تقال راه في ديك اللحظه اللي تقال فيها جمعنا جوج ديال لي طون، لو فيتور انتيريور و لو فيتور سامبل. ما يمكنش يكون فيتور انتيريور بلا فيتور سامبل في لو ديسكور. كذلك عندنا لامبارفي. لامبارفي كاين اللي غايقول هاد لامبارفي هذا سي لو باسي، وي سي لو باسي، ولكن هاد لو باسي عنده واحد العلاقه الى اون ريلاسيون مع لو بريزون اللي هو لو طون ديال لو بروميير بلان. دائما اون فوا تشوفوا لو ديسكور راه الاساسي يعني لو طون دي بروميير بلان هو البريزون. الوغ ملي غنشوف انا لامبارفي مثلا في لو ديسكور غادي نغابورتي، غادي نحاول انني نربطو بالبريزون اللي كاين في ديك النص، في ديك لينونسي. L'imparfait, c'est une action inachevée dans le passé, présentée dans son déroulement. يعني شنو هو فوقاش كنخدم لامبارفي في لو ديسكور؟ ملي كيكون واحد لاكسيون مازال ما ساليناهاش، مازال ما تسالاتش، وعندها علاقه بديك اللحظه اللي كنقولوا ديك الهضره او اللي كنديروا فيه ديك الفعل. باغ اكزومبل il se rendait à son travail à vélo. هي غاديه الخدمه ديالها بايش بالفيلو، يعني هي مازال غاديه في الفيلو. il se rendait à son travail à vélo، يعني ديك لاكسيون مازال ما تسالاتش. الوقيته اللي حنا كنقولوا هاد الهضره هادي هي راه مازال غاديه في الفيلو. الوغ وكذلك عندنا البليس كو بارفي بحال الشكل ديال الفيتور انتيريور. بليس كو بارفي ملي كيكون في لينونسي ولا في لو ديسكور كيكون عنده علاقه بلان بارفي. كيكون عندنا دو زاكسيون اللي كيكونوا وحده كتكمل الاخرى. الا ما كان مثلا الا ما كملتش لاكسيون ديال بليس كو بارفي ما غاتوقعش ديال لان بارفي. بحال دابا بحال هنا الا ما وقع شيء هذا الشيء ديال الفيتور انتيريور ما يمكنش يوقع داك الشيء ديال الفيتور. الا باغ اكزومبل دي كو جوغي فيني جو فو كونتاكتوري، زعما الا ما ساليتش راه ما غنتصلش بيك بهذا المعنى. كو دي كو جوغي فيني جو فو كونتاكتوري. هنا هاد الفعل ديال جو فو كونتاكتوري مرتبط ضروري بالفعل ديال فينير، سيتادير هادي خصها توقع عاد توقع هادي. نفس الشيء بالنسبه لبليسكو بارفي. بليسكو بارفي شنو هي لا فالور ديالو؟ سي اون اكسيون باسي انتيريور ا اون اوتر. هي واحد لاكسيون اللي وقعات في الباسي و انتيريور بالنسبه لواحد لوطر اكسيون. جوج ديال الافعال كيوقعوا وحده مرتبطه بالاخرى. الاولى كتكون لاكسيون الاول الفيرب الاولاني كيكون في البليسكو بارفي، والفيرب اللي كيجي من بعد منه في لامبارفي ولا في الباسي كومبوزي. Donc par exemple, quand il avait fini une chanson, il entamait une autre. هنا quand il avait fini une chanson, avait fini هذا البليس كو بارفي. باش كنعرفوا لو طون ديال البليس كو بارفي كيكون عندنا لوكسيليير اتر ولا افوار في لامبارفي بلس زائد البارتيسيباسي ديال لو فيرب. الوغ هنا لاكسيون الاولانيه quand il avait fini une chanson, il entamait une autre. ما كيبدا يعني انتامي سيتادير كومونسي، ما كيبداش واحد لا شونسون حتى كيكون سالا لا شونسون اللي قبل منها. غير غيسالي هاد لا شونسون هاد الاغنيه هادي غيبدا في اغنيه واحده اخرى. داكوغ هذا اللي قال هاد الهضره، هذا اللوكيتور اللي قال هاد الهضره في ديك اللحظه راه كيهضر على واحد الشخص واحد اخر. كيقول انه راه ما كيسال يعني ما كيبدا شي اغنيه حتى كيكون سالا اغنيه اللي قبل منها. داكوغ الوغ اللي غادي نقدر نزيد لكم قلنا ان لي مارك ديال لي ديسكور ولا ديال لينونسياسيون ما كيكونش غير لي طون، كاين عندنا حتى لي برونون وحتى هذا ليسباس لونكادرومون سباسيو تمبوريل ولا يعني لا سوبجيك. هاد لي برونون فاش كتجلى هنايا اترافير لا سوبجيكتيفيتي ديال لينونسياتور. كنحسوا ان واحد السيد اولا واحد السيده او المهم اون بيرسون كي بارل، شي واحد كيهضر. و لو طون دو ريفيرونس اللي اساسي اللي خصكم تعقلوا عليه هو ديال لو ديسكور هو لو بريزون.
دونك ديجا انا كنت حطيت لو طون دو ريسي واخا يعني بالنسبه للتاسع يعني ما شرحتهمش مزيان يعني ما حددتهمش يعني عطيت غير شنو هما لي طون دو ريسي ولكن ما عطيتش لي فالور اللي هما اللي اساسيين لي طون دو ديسكور كيكون عندهم علاقه بالبريزون ديال لانديكاتيف كي كوريسبون ا لانستون او لو لوكيتور سيكسبريم اللحظه اللي كيعبر فيها ديك لو لوكيتور في ديك اللحظه يعني ممكن يقول ديك الفعل انه دارو في الباسي ولكن في ديك اللحظه اللي كيهضر فيها هو البريزون دونك ديك الفعل كيغابورتيه للبريزون اللي كيهضر فيه وهذا ما يعني ماشي ضروري ان هذاك لو لوكيتور ملي يهضر خصو يهضر غير في البريزون ممكن يهضر شي حوايج يقول دي زاكسيون كي سون ديجا باسي ويخدم لنا الباسي كومبوزي ولا لامبارفي ولا البلوس كو بارفي ولا يونفيزاجي يعني يعطينا دي زاكسيون اللي هما انتيسيبي اللي عاد غيوقعوا اولا اللي عاد غادي هو يديرهم دونك بالنسبه لها باغ اكزومبل هنايا هاد ليكزارسيس الاولانيه donc dans le texte suivant relever les temps du discours et identifier leurs valeurs atteignez les valeurs les qui fait par exemple le texte l'olani ce matin soleil éclatant je suis monté dessiner dans les collines Marguerite blé frais calme ombrage au retour j'ai croisé un paysan monté sur un poney et l'on descend et me roule une cigarette que l'on fume accroupi au bord du chemin avec mes quelques mots je parviens à comprendre qu'il ramène des pains de chez lui. Alors, non, le texte c'est de Monsieur Bouvier, l'usage du monde. Alors, le texte هذا غادي نحاول اننا نجبدو منه لي طون اللي كاينين فيه. عندنا اول حاجه لو طون ديال لو باسي كومبوزي. قبل ما نبدا بعدا بلي طون نجبدو بعدا لي مارك لي زانديس ديال لا بريزونس ديال لينونسياتور شكون هو هذا اللي كيهضر هنا في لو ديسكور كتلقاو قلت لكم لي برونون sujet premier et deuxième singulier et pluriel كاين je tu nous et vous الا لقيتو راه في ديك اللحظه اللي كيهضر فيه هذاك الشخص اللي كيهضر على شي حد في ديك اللحظه نيت اللي كيقوم به ديك الشخص الغائب بديك الفعل الوغ هنا باغ اكزومبل عندنا جو سوي مونتي دونك هنا هاد جو كتبين على ان هذا سي ان انونسياتور سي هنا كنسول كي بارل شكون اللي كيهضر هنا هاد لينونسي دونك سي اون سيتياسيون دينونسياسيون شي واحد كيهضر هنا كي بارل سي كي حنا ما عارفينوش ولكن باش نعرفوه كنعرفوه بهاد جو هادي اللي قالها جو سوي مونتي ديسيني دون لي كولين اكي يعني مع من كيهضر او ليكتور كيهضر مع شي واحد كيقرا له هاد الشيء هذا اللي هو حنايا دابا دونك هنا خدمنا جو سوي مونتي ديسيني دون لي كولين جو سوي مونتي هنا الباسي كومبوزي هاد الباسي كومبوزي هذا شنو هي لا فالور ديالو La valeur du passé composé, c'est une action déjà réalisée au moment de l'énonciation. C'est-à-dire, هذا le passé composé, la valeur ديالو هنا هو واحد الفعل اللي دار قبل ما يقولوا. هو دار هذا الفعل. عاد قالوا هنايا. داكوغ؟ يعني هذا الفعل هذا اللي كيقولوا داروا قبل ما يقولوا في هذه اللحظة اللي كيعبر بها. اللي كيعبر فيها باردون. واللي كيبين على انه دابا كيهضر على شي حاجه قبل هي سو ماتان الصباح سو ماتان الصباح جو سي مونتي يعني راه الصباح داز دونك هو كيهضر عليه خدمنا الباسي كومبوزي قال هنا كذلك جي كروازي ان بيزون مونتي دونك هنا كذلك الباسي كومبوزي نفس الفالور هنايا عنده جي كروازي داكوغ aussi il en descend et me roule une cigarette que l'on fume accroupi au bord du chemin. Il en descend, donc là, il parle sur qui, de qui? Il parle du paysan. Ici, il parle de qui? Il parle d'un paysan. Le paysan اللي croisé, يعني تلاقى معاه في الطريق وكما هو وياه قالوا في واحد يعني او بور دو شومان يعني في الطرف ديال الطريق يعني في جنب الطريق اكروبي يعني جالسين هكا مقردين كنقولوا مقرد ماشي قرد مقرد يعني جالس بلا كرسي افيك نو دونك هنا il parle de quelqu'un كيهضر على شي واحد اللي كيدير ديك الفعل في ديك اللحظه اللي كيهضر فيها دونك
il descend. هنا البريزون، هاد البريزون ديالاش ديال ديك الوقت اللي قالها فيها راه هو كان هابط منين. il en descend il descend des collines، هابط من ديك لي كولين، من ديك التيله اللي كاينين تما. وكاين عندنا هنايا je parviens، حتى هو سي لو بريزون d'énonciation. je parviens à comprendre avec mes quelques mots. je parviens à comprendre qu'il ramène des pains de chez lui. donc هنا هاد le présent هذا d'énonciation، وهاد le présent هذا c'est de narration. كيعاود لنا هنايا داكشي اللي دارو qu'il ramène des pains de chez lui. انه donc هذا c'est un discours indirect، كيهضر عليه، هو كيهضر عليه. الوغ اللي خصكم تعقلوا عليه بالنسبه لي طون دي ديسكور مختلفين على لي طون ديال لو ريسي. بحال دابا مثلا قلنا لي طون دو ريسي اون جينيرال في لو ريسي شنو كنلقاو في القصه. لو ريسي قلنا هو سي اون هيستوار. لو ريسي باش كتعرف سي اون هيستوار راكونتي، هي حكايه مسروده، شي واحد كيعاودها. كيكون عندنا لا troisième personne du singulier et du pluriel. كتلقاو il elle ولا il avec s ولا elle avec s في لو تكست اللي هو كيعاود به employé de façon générale. Le temps ديال لي ريسي en général le temps du premier plan هو الباسي. يعني الافعال اللي مديورين في ديك لو ريسي هما عندهم علاقه بالباسي، بشي حاجه وقعات. الاصل فوقاش تعاود داكشي تعاود في الباسي ودار والافعال اللي داروا في الباسي. en général كيكون le passé composé ولا le passé simple هو اللي كيكون le temps du premier plan، و les autres temps اللي عندهم علاقه بديك le temps du premier plan راه وقعوا حتى هما في الماضي بالنسبه لديك لو باسي. اما بالنسبه لو ديسكور لا، لو ديسكور اللحظه اللي كيهضر فيها لينونسياتور مع لو ديسيناتور ديالو هو اللي كيدار فيها الفعل. يعني لو طون دو بروميير بلان هو البريزون. جيسبر ان الفكره تكون وصلتكم. يعني انا المهم لقيت شويه صعيب ان هذا الكور غادا نشرحه. الوغ المهم من خلال هذا الاسئله ديال لو تكست ديال اوشون نحاولوا اناليزيو كما قلت لكم ديك هذاك لو تكست ديك القصه، ومن خلال نحاولوا اننا نجبدوا هاد لي طون دي ديسكور لي طون دي ريسي وهادشي كامل. دونك غير بصفه عامه فقط غير باش تاخذوا فكره على الدرس وصافي. كنتمنى انكم تشجعوا القناه. ابيانتو. المهم الله يعاونكم.